الو. الو. شلونك؟ شو اخبارك؟ زين، انت شلونك؟ الله يخليك. اقول لك انا يوم ب8 اريد اروح للنجف، عندي اروح للنجف ب8. وين تروح؟ بيش ساعة؟ ايش قلت لكم؟ اريد اروح للنجف ب8، اريد وخاف ارجع متاخر، اريدك قاعدة حتى تفتحي لي الباب. يا باب؟ يا باب، باب جيراننا، باب بيتنا، يا باب، باب بيتنا. شبيها باب بيتنا؟ شبيها؟ راح يجي المصلح يسويها، اريد اروح للنجف الساعة ب8، افتحي لي الباب مال بيتنا يا اذكى خلق الله. دمرتوني، ضيعتوا مستقبلي. اقول ليش لحد الان انا ما متزوج؟ من وراء غباكم. سمعتيني؟ اي سمعت، افتهمت. شنو ايش قلت اني؟ افتح لك الباب. يلا okay.